بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كي راكم دايرين حبابي حباباتي غاشيه؟ كي راكم دايرين في القناه؟ على بالي بلي طولت عليكم الغيبه، الله غالب، ظروف فاتت وفوتناها والحمد لله الواحد نجم يوقف على كرعيه. انا ولينا القناة بهذه الوصفه، ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم، وما تنسوش تخلونا les j'aime و les commentaires. بسم الله، هنا غادي ندير لكم واحد البسكوي خفيف. هنا عندي 4 بيض، كاس تاع سكر اللي يرفد 220 مليلتر، كاس تاع زيت، كاس تاع حليب. هنا كاكاو غادي ندير منه غير واحد زوج مغارف تاع كاكاو هكا، la vanille. هنا الفرينة عندي 2 كيسان ونص تاع فرينه بنفس الكاس اللي كيلت به هذوك المقادير كما راكم تشوفوا، وزوج خميره كيميائيه. بسم الله نبدو. هنا عندي غادي نهرس هذا البيض تاعي. هنايا غادي ندير 4 واللي غيكون بدرجة حرارة الغرفه، خاش باش يطلع لك بالخف ويجيك مليح. هنا normalement كل حبه نهرسوها على جهة باش ما نصيبوهاش هكا مارجه ولا نصيبوها ضايعة ولا. هنا والله لا كنت مقلقة بالخف، خفت غير بنتي تنوض لي. هيا درت هنايا 4 بيض، قلنا غادي نزيد لهم هذاك الكاس تاع السكر العادي ونبقى نضرب فيهم. انا ماشي شرط حتى يولي لك بيض، قد ما تحسي هذاك السكر باللي ذاب لك غادي تقعدي تخلطي كيما هما، تنقصي السرعه، غادي تولي تزيدي هذاك، عفوا، هنا نزيدو رشه تاع الملح، غير واحد الرشه خفيفة هكا باش ما يجينا صامت. غادي نزيدو هذاك الكاس تاع الزيت تاعنا، قلت لكم انا كيلت بالكاس اللي يرفد 220 ملل، هذا اللي انا مسميناه الكيسان تاع ام وليد، راه كاين في السوق، اي حانوت تصيبي عنده. وهنا غادي نزيدو كاس تاع حليب يكون دافي ماشي بارد، ونبقى نخلط كيما هكا على سرعة تكون قليله شوية، نقعد نخلط. واللي ما عندهاش ال batteur ثاني تنجم ب le fouet وتخلط. هنايا غادي نروح نزيد هذيك الفرينه، قلنا 2 كيسان ونص بنفس الكاس اللي كيلت به المرة الاولى، ونزيد عليها 2 خميره كيميائية، الوزن تاعها 10 غرام. هنا نجمو نستغنوا على ال batteur، غادي نبدا نخلط فيه غير بليديا ب le fouet، خاطر على بالكم كي ديروا الفرينة في اي كيك ولا بسكوي ولا كي تضربوها بال batteur غادي تولي معلكه لكم. هنا من الاحسن نخلطوها غير ب le fouet باليد كيما هكا. راني نحضر في الفيديو، بنتي راهي تشوف فيا وراهي مخلوعه، اش راهي دير ماما؟ اول مرة تشوف فيا نمونطي في فيديو. بسم الله ما شاء الله. هنا قلت لكم غادي نخلطوا كاع ديك الفرينة مع ديك الخميره الكيميائية اللي درناها، نخلطوا مليح باش كاع دوك الحبيبات تاع الخميره وهذوك الحبيبات تاع الفرينة يروحوا. وهنايا غادي نقسموا هذا الخليط، نقسموه على زوج، على خاطرش هذا البسكوي غادي نديروه marbré، يعني يجي مشكل كيما نقولوا، نص شوكولا نص ابيض. غادي نقسموا الخليط تاعنا للنص غير بعينك، هي ميزانك، ماشي شرط تقسميه كاع نيشان. انا كثرت شوية تاع الشوكو، كثرت له شوية. غادي نروح هذاك النصف الخليط اللي قسمناه غادي نزيدو له جوج مغارف كبار تاع كاكاو. ماذا بيك هنا كاكاو تصفية باش ما تبقاش دوك الحبيبات يبقوا لك في الخليط تاعك. جوج مغارف ماشي معمرين نقولوا حنا حدهم، بصح يكونوا معمرين ملاح كيما وريتكم هنا. ديروا جوج مغارف، شوفوا هما الحبيبات اللي صفيتهم، غادي نعاود نحتتهم كيما هكا، وغادي نبقى نخلط في هذاك الكاكاو مع داك الخليط. انا سمحوا لي هنا طاح لي التليفون، غادي نقعد نخلط فيه هكا. هنا مرمت الحالة بالكاكاو، هي بقاو تخلطوا غير بشوية حتى تشوفوه تخلع، باش خلطوه شوية مليح من تحت. هنا غادي نخلطه كيما هكا، صايب الخليط تاعنا يكون واجد. شوفوا كي يجي القوام تاعه، يجي هو شوية ثقيل على الخليط اللي خزناه دوك زوج مغارف تاع كاكاو. هنا غادي نجيب انا هذا ال moule، راه عندي فيه ذا شحال ما يلصق ما والو. هي من الاحسن باش تتفادي باش ما يلصقلكش دهنية بشوية دهان، نروح شوية دهان وقعدت ندهن فيه بيدك ولا ب un pinceau ولا بحاجة، دهنية مليح. surtout كتبوا تشوفوا واحد الحزاز، راني اكدت لكم عليهم في هذوك الحزاز خاطرش يلصق لنا البسكويت تاعنا. شوفوا هنا تاني الفوق خاطرش مين يفيض على هذيك الرحبه ثم يلصق فيها، دهنوه مليح. وغادي نجيب واحد شوية تاع فرينه كيما هكا نرشه باش تجي هذيك الطبقة هذيك تحميه لنا en même temps باش ما ينحرقش، و en même temps ثاني باش ما يلصقناش في ال moule. غادي نبقى نحرك فيها كيما هكا، هي en même temps automatiquement عفوا غادي تلصق في هذاك الدهان. غادي نروح نجيب الخليط تاعي، نوخر منه هذه la fouet ما نستحقهاش. غادي نبقى ندير بالخليط، ندير خطره ابيض خطره كحل خطره ابيض خطره كحل كيما راكم تشوفوا كيما هكا. هنا درت الابيض باش يجينا marbré. غادي نزيد هنا الكحل تاع الكاكاو. هذا البسكويت صدقوني والله يجي ما شاء الله، تقلعي بيه حشمتك هكا بحر ولا خرجه ولا حديقة ولا ما يجوا عندك هكا ضياف على غفلة، لازم ما يشدش الوقت بزاف. وهذو المقادير كاع موجودين في كل بيت. غادي نزيد هنايا الخليط الاسود ونقعدو كيما هكا حتى يكمل لنا كاع الخليط. ونكونوا هنا شاعلين الفرن تاعنا ونطلعوه في الرف الثالث، يعني من تحت الشعليله وطلعيه في الرف الثالث الفوقاني باش يطيب على غرضه. خاش كون تهوديه الرف التحتاني تحسيه باللي حمار من الجوانب بصح من الداخل يقعد لك خضر. يا غادي ما تقوي له الغاز بزاف، نقصي له غير واحد شوية، ما تنقصيلهش كاع حده، نقصي له غير واحد شوية، ديري على نار متوسطه وطلعيه في الرف الثالث وشعلي له من تحت وخليه يطيب. انا ديري واحد maximum 40 دقيقة، maximum يدير لك 40 دقيقة على حسب الفرن اللي عندك. هنا صاي هذا الخليط تاع الكاكاو هو بقى لي تالي، غادي نحاول باش نهوده كاع. وكي تشوفيه كي تدخليه للفرن على واحد 25 دقيقة هكا 30 دقيقة حلي عليه. كي تحلي دخلي ال cure-dent تاعك ولا الخدمي في الوسط، لا ستي الخدمي يخرج لك ناشف. راه هذه الطريقة كاع راكم تعرفوها normalement. كي تشوفي الخدمي يخرج لك ناشف عرفي بلي ça y est طاب. كي تشوفي يخرج لك هكا شوية فيه داك الخليط مازال خضر عارفي بلي مازال. ولا ما ديروا على نار متوسطه، ما تقولوش الغاز باش يطيب لكم من الداخل، باش هذاك تشوف فيه ال plat شوية راه معمر. غادي ندخلوه للفرن تاعنا كما قلت لكم واحد 40 دقيقة maximum. هنا كما راكم تشوفوا راني نغسل فيه هذوك الماعين تاع البسكوي هذوك اللي درت بيهم، la fouet manuelle la fouet تاع ال batteur، وراني نرد كل حاجة في بلاصتها، السكر، الملح. جبت هذوك الباسينات تاني اللي خلطت فيهم. هنايا الماعين تشوفوا السلة تاع الماعين دائما انا عندي معمره، عطوني كوزينه تاع ماعين نغسلها وما ستفش علاه مانيش عارف نعزج عليهم. الحمد لله يا ربي على الصحة. ونكمل ذو الماعين نستفهم باش كي يطيب داك البسكويت تكون ال potager شوية خفيف ويكون نقي باش يوقع فيه الوسع وكل شيء. هنا راني مسحت كل شيء ورحت ريحت بلا ما طاب لي هذاك البسكويت تاعي. و ما نهضر راني في شحال ما هضرتش في القناة، سمحوا لي والله العظيم، بتكون مريت بواحد الظروف شوية صعيبة. الحمد لله يا ربي اللي وفقني، ان شاء الله يا ربي من القدام غادي تشوفوا فيديوهات شابين، des vlogs هكا كل شيء، ونحكي لكم شوية من حياتي هذه عامي اللي فاتت، نحكي لكم شوية اش صرا فيها واش ما صراش. اليوم عطيتكم هذا بغيت ندير مقدمه لنفسي انا، باش كي شغل tellement اللي بعدت على قناة كي شغل مشيت تلفت كل شيء، ما على باليش والله، لا مش عارف. الحمد لله يا ربي. وصاي نتوما تدعموني، كثروا لي les commentaires، les partages، les j'aime هكا باش نولي ان شاء الله بقوة. وها هو البسكويت تاعنا بعد ما طاب راني نقسم فيه. هي ماذا بيكم تخلوه يبرد مليح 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 باش تقسموه، باش ما يقعدش يتفتت لكم. انا هنا راه حامي هذاك الطبسي اللي كنتم تشوفوا فيه، هذاك جارتي جابت لي فيه السفنج، راني نحوس ندير لها حبيبات بسكويت باش نرجعها لها، ما بغيتش نردها لها خاوي. وها هي هنايا كاس تاع القهوة تاعي راني كبيته، نتقهوى ب un morceau de biscuit. وانتهلاو في رواحكم وصحيتو، الى فيديو اخر.